عمر، هسميك عمر، هتفضل في حضني طول العمر. بكرة لما تكبر تعرف انا تعبت قد ايه قبل ما جبتك الدنيا دي. انت كمان هتحبيني مش كده؟ محدش في الدنيا هيحبك قد يا عمر. مبروك مجالك وجيلك انت كمان عمر. انا سميته عمر. عمر اسم حلو مش كده؟ عمر حاتم. جايز لما يكبر يبقى دكتور زيك، بس انت يا حاتم مش هتحب ابنك التاني اكتر منه مش كده؟ احنا سيبنا بعض بس عمرك ما هتقدر تسيبه. كريم عايز تشوفه. هي فائت؟ الحمد لله فائت. قول لها ان هو نايم ولما يصحى نبقى نوديه لها. ما اقدرش اقول لها كده. كريمه من حقها تشوف الولد. يعني ايه من حقها؟ من حقها يا هلا. كريمه دفعت ثمن غالي قوي عشان الولد، مش بس حمل وولاده، لا انت عارفه كويس قوي انها كانت هتموت عشان هو يعيش. وفي حاجه انت ما تعرفيهاش، كريمه وهي بتولد نزفت كتير قوي عشان نوقف النزيف ده. اضطرينا نشيلها الرحم، يعني مش هتقدر تخلف تاني. اوعى تكون قلت لها الكلام ده. مش هقدر اقولها على الاقل دلوقتي، بس هي هتعرف وهتعرف قريب قوي وهتفهم. عشان انت تبقي ام هي عمرها ما هتقدر تبقى ام. هاتي الولد ما تخافيش. بسم الله. بالراحه. طيب ما تخافيش يا هلا.